بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المشاهد الكريم، تكلمنا فيما مضى عن أن المشقة تجلب التيسير، واليوم سنتكلم عن قضية خطيرة، ألا وهي أن بعض الناس يشق على نفسه مشقة شديدة لا تطاق، ويعتبر أن هذا من الدين، وأن الله سبحانه وتعالى لا يقبل عمله إلا إذا أعنت نفسه وإلا إذا عذب نفسه، ويظن أن تعذيب الإنسان لنفسه إنما هو في مرضاة الله، وأن الله سبحانه وتعالى سيعطيه الأجر الجزيل والفضل العميم إذا كان الإنسان أكثر تعذيبا لنفسه من غيره، وهذا خطأ محض. فالله سبحانه وتعالى يقول: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يتحين هذه الفرص إذا وجد إنسانا يشق على نفسه وعلى الناس، إذا وجد إنسانا يشدد على نفسه وعلى الناس، فيمنعه النبي صلى الله عليه وسلم وينهاه، ويأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون ميسرا على نفسه وعلى إخوانه، ويأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يأخذ الأمر بسهولة وبساطة ويسر، إن الدين يسر. حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم مر وهو مسافر على رجل قائم في الشمس لا يستظل، فسأل عنه فقال: من هذا؟ قالوا: يا رسول الله، هذا رجل يسمى أبو إسرائيل، نذر لله عز وجل أن يصوم وأن يظل واقفا في الشمس لا في الظل. الرجل هذا يظن أنه بفعله هذا يتقرب إلى الله، وأن الله عز وجل سيرضى عنه بهذه الصورة، فبين له النبي صلى الله عليه وسلم وجه الحقيقة، قال: لا، مروه أن يستظل وأن يقعد ويتم صومه. إذن النبي صلى الله عليه وسلم وقف على حقيقة الأمر. نحن كنا نقول المشقة تجلب التيسير، وأنت تجلب المشقة إلى نفسك، هذا لا يمكن ولا يكون. بعض الناس نراهم في كثير من الأحوال وخصوصا في العبادات والمعاملات يشق على نفسه مشقة كثيرة، يقول لنفسه وللناس: إن الله لا يرضى عنا حتى نشق على أنفسنا، ولسان حاله يتكلم بذلك. ونحن نقول له: لا أيها الأخ الكريم، إن الله سبحانه وتعالى يحب من العبد أن يعبده وهو مطمئن النفس وهو مستريح البال، لا يذهب إلى الصلاة وهو يكرهها، لا يصوم لله عز وجل وهو متأزم من الصيام، لا، إن الله عز وجل لا يكلف الإنسان من العمل إلا ما يطيق. ولذلك في الحديث المشهور الصحيح الذي يروى أن 3 رهط دخلوا بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم فسألوا عن عبادة النبي، هم يظنون أن النبي صلى الله عليه وسلم، وقد قال الله عز وجل فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وحينما بشره الله سبحانه وتعالى بأنه حبيبه، قالوا: إن الله عز وجل لا يحب هذا النبي محمدا صلى الله عليه وسلم إلا إذا كان قائما وقاعدا ساجدا راكعا طول النهار والليل. ولذلك لا بد أن نستقصي عن عبادته ماذا يفعل لكي يحبه الله عز وجل هذا الحب. فسألوا عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فوجدوها في نظرهم قليلة. ما معنى صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر، وأن يصلي قبل كل صلاة ركعتين أو بعدها ركعتين، وأن يقوم الليل 11 ركعة، وأن يصلح بين الناس؟ هذه عبادات قليلة. فقالوا: لا بد أن نشق على أنفسنا هذه المشقة لكي نفوز برضا الله. أما أحدهم حلف أنه يقوم الليل ولا يرقد، وأما الثاني فحلف على نفسه أنه يصوم النهار ولا يفطر،
والثالث قال أنا أتجنب النساء وأعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. ظن الإنسان المسلم بهذا الفعل أنه متى امتنع عن النساء يقبله الله، والثاني متى قام الليل كله ولم يرقد اقترب من الله عز وجل أكثر، والثالث ظن أنه ربما لو صام النهار كله فإنه يتقرب إلى الله عز وجل بذلك. ولكن النبي وضح حقيقة الأمر. لما جاء النبي حزن لأن المسلمين فهموا العبادة بهذا الشكل. قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم لا، يعني ليست الخشية بهذه الطريقة وليس القرب بهذه الطريقة. قال أما وإني أخشاكم لله وأتقاكم لله، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، تلك سنتي، من رغب عن سنتي فليس مني. لا يحرم الإسلام التمتع بالطيبات من الحياة الدنيا، ولذلك ربنا سبحانه وتعالى يذكر في الكتاب الكريم أن الله عز وجل أحل الطيبات للمؤمنين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. إذن لا تشق على نفسك وتظن أن هذه العبادة، ولا تجعل مشقة على نفسك وتظن أن هذه هي العبادة، ولا تضيق على أهل بيتك وتظن أن هذه هي العبادة القصوى. إن الله سبحانه وتعالى يقبل العمل القليل شرط أن يكون دائما. بعض الناس يقع في هذا الخطأ، يصلي يوما ما 100 ركعة ثم اليوم الثاني والثالث والرابع والخامس لا يصلي أصلا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال خير العمل ما كان ديمة، يعني دائما متصلا، وإن قل، يعني وإن كان قليلا. إذن أكلف أيها الإنسان المسلم وأيها الرجل المسلم وأيتها المرأة المسلمة، أكلفي من العمل ما تطيقين، وأنت أيها الرجل الكريم المسلم أكلف من العمل ما تطيق، لأن الله سبحانه وتعالى ربما اطلع عليك وأنت لا تصلي صلاة الفريضة وكنت فيما سبق صليت سنة 100 ركعة أو 200 ركعة، هذا لا يقبله الله سبحانه وتعالى. هذه الصورة من العبادة صورة مشقة تؤدي إلى ترك العبادة. ولذلك منهج النبي صلى الله عليه وسلم في التيسير هو المنهج الأقوم، منهج النبي صلى الله عليه وسلم في التخفيف هو المنهج السليم. ولذلك قال لنا ربنا سبحانه وتعالى في عديد من آيات القرآن الكريم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.